نطير نروح وين؟ للسماوة. والله وكفو. كفو منك. كفو من زلم السماوة. والله كفو منك حبيبي. المحافظات كلكم على راسي. اسلم راسك. شنو اسمك؟ اسمه حازم. حازم؟ ايه. حازم، برنامجنا يخوف. لا، ليش يخوف؟ والله يعني عليه انت من مصاحب لك ناس قدها؟ قدها وكفو. لا والله. والله العظيم. راح تخابر واحد تقول له ببغداد؟ بغداد تريد متعارك مسوى حادث. تمام. اللي يعجبك. عندك سيارة انت؟ لا. صاحبك عنده سيارة؟ صاحب لا، بس انا الزم مقاولات هنا. تمام، راح تقول له ببغداد وتقول له لازم عندي ممنوعات. ايه. واريدك تجي تطلعني تتكفلني. إيه، عادي ما يخالف. يجيك ابن السماوه؟ يجيني. تمام، يلا خلينا نشوف الممنوعات يوقف لك بيها، انت قمت تتمطق. يوقف والله، اقول لك شوف ممنوعات شي عنده ضلع يلا. بالدولة وين ما تدري. يلا تمام، هذا دعم لوزارة الداخلية قسم مكافحة المخدرات. خلينا نشوف ابن السماوه ايش راح يسوي لك. يا الله، افتح مايك وجسد انت صدق. ايه. متاذي. صار. يلا. بصير عصبي بسرعة، لا شلون. ايه، الو هشام هشام هشام، شلونك؟ اقول لك كم شو عندي ممنوعات. الو. كم شو عندي ممنوعات وكلش، يعني هسه انا واقف خايف كلش. وين انت؟ انا ببغداد. بغداد؟ ايه. يا هسه. يعني كلش شنو كلش. المطلوب؟ شنو المطلوب مني؟ يعني كلش تعال يا خابر لي واحد تعرفه هنا ببغداد، يعني انت تطول اذا بالسماوه طول عليه. مسافة الطريق وهسه يجونك جماعة، ابشر. اخوي بساعة لين كلش انا متوازي كلش ومتكئب، يعني كلش خايف كلش خايف. سد التليفون، سد التليفون وانا هسه. لا لا، اسمعني حبيبي، شلونك حبيبي؟ هلا حيا. خابرت اهلك انت؟ لا، ما خابرت اهلي، قبل خابرت لا اهو. اخويا، تخابر اهلك في دول عمرك والولد تخابره شو يسوي لك؟ لا، اهو صاحبي لان هو بس هو عرفني. بس اعطيني مجال دقيقة، دقيقة واحدة، هسه اخلي واحد يجي هسه. اسمعني حبيبي، اسمعني، شلونك قلبي، شلون صحة؟ حبيبي حياك. تاج راسي تاج راسي، ما يحتاج انت، احنا نريد اهله في دول عمرك. عمي ما اهله ما يسوي له شيء، بس اعطيني مجال. اخويا شنو اهله ما يسوي شيء؟ استاذ استاذ، هسه انا خابر لك واحد يجيك. اسمعني، في دول عمرك السالفة خطره، انت اذا تجرح الطب وياه، نريد اهله. عم انا مستعد اطب انا وياه، بس اعطيني مجال. وين الطب وياه اخويا؟ الطب وياه شلون الطب وياه؟ سالفة بيها ممنوعات. انا شريكي أنا. انت شريكه؟ هو شنو هو جايب لك اياهن؟ ايه، هو المطيني اياهن. هشام، وانت اعطيتني اياهن؟ انا شريكي اقول لك. هو اعطاك اياهن؟ هو اعطاني اياهن يعني ورطني شلون فيه. نجيبه؟ شلون نجيبه؟ انا شريكه. لا. انا شريكه، ما اخلي ما اسمعني اخويا، مو هسه اسمعني. اعطيني مجال، بس اعطيني مجال أستاذ. بس اسمع انت، خلنا احكي وياك، بس اسمعني اخويا، في دول عمرك انا جاحلها، انا جاحلها. انت ما يحت اذا اجيت هو يقول هو جايب لي، راح ياخذوك وتصير السالفة علينا سالفتين. هي خلي يصير مو سالفتين، خلي يصير 10، بس اعطيني مجال، خلنا خابر واحد وانا اخويا لا، شو تسوي؟ جيب هدومك وجيب هدومه. اجيب مو يطاقه كله. اي والله فدوه، جيب لك فواكه خاف تشتهون بالليل. صار، بس اعطيني مجال، اعطيني مجال. انت شنو اسمك؟ هو هشام جايب لك اياهن؟ ايه هشام. الو. هشام هشام. عزم. لا اخويا، على كيفك، صلي على محمد، قول يا الله، صلي على محمد، تنفس شوية، تنفس، تنفست؟ هشام. أيوه. هشام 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 مدري هشام هشام، وياك الاعلامي عمار هشام من قناة العراق الفضائية. ارتاح حبيبي، اشرب مي. صدق والله. اي والله، وعاشت ايدك. اي لو هاي الزلم لو ما تراد، اهل السماوه كفو منكم. ما تروح، حياك الله. هسه شنو انت شو نمت؟ جا احكي وياك صدق كذب، ايش راح توجه رسالة لصديقك؟ والله اوجه لانه كفو، وادري بي عنده علاقات هنا ببغداد وباي محافظة. زين. وعنده علاقات، انا مو بس هنا، وين ما كان الله شاهد، مو كان قدام. بس قال طب وياك للسجن. إيه، يطب وياي، وادري بيه يطب وياي، ولين مجربه مو مرة ومرتين. كفو. والله العظيم. هشام حبيبي، شكرا الك. حبيبي مشكورين. فدوى والله العظيم عاشت ايدك يا ولد. من قناتنا العراق الفضائية، حاولوا تصفقون لابن السماوه، رفعت راسنا بالقناة. حبايب الغالين، بعدنا مستمرين، خليكم.